ملاحظ كيف عم تحكي معي وانت اقل رتبه مني؟ إذا بتحط كل رتب العالم على كتافك حطلك قدامي تحت يا حيدر. عاصي لو سمحت. ما بسمح. بدك تعرف منين وضاح عرف انه نادر زين الدين عايش؟ مشانك، مشان مصلحتك. بسرعة.